السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. وقال الإمام البخاري: باب العلم قبل القول والعمل. والدليل قوله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. وقال الشاعر: ليس الجمال بأثواب تزييننا، ليس الجمال بأثواب تزييننا، وأن الجمال جمال العلم والأدب. ليس اليتيم الذي مات أبوه، ليس اليتيم الذي مات أبوه، بل اليتيم يتيم العلم والأدب. فيا أصحاب السعادة والفضيلة والضيوف البررة وإخواني الطلبة، إن من حسن حظي والسعادة الكبرى أن أقف أمام وجوهكم النيرة لإلقاء بعض الكلمات حول الموضوع الأهم، وهو العلم قبل القول والعمل. إخوتي وأحبتي في الله، لقد بدأ الإمام البخاري بالعلم، لأن العمل بلا علم كالجاهل الذي يعمل بلا علم يتحبط في الجهالة، ولا بد أنك تتعلم ثم بعد ذلك تعمل. كما ذكر ذلك الشيخ محمد بن عبد الوهاب في ثلاثة الأصول، حيث يقول: يجب علينا تعلم ثلاث مسائل: الأولى وهو معرفة الله ومعرفة نبيه ومعرفة دين الإسلام بالأدلة، والثانية الدعوة إليه، والثلاثة أصبر على الأذى فيه. وكذلك لأن العلماء ورثة الأنبياء ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، ومن سلك طريقا يطلب به علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. وكذلك لأن العلماء هم أتقى الناس وأخشاهم لله، كما قال جل وعلا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال إمام الشافعي: شكوت إلى وكيع سوء حفظي، شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور من الله، ونور الله لا يعطى لعاصي، فجعل العلم نورا، وذلك لأنه ينبل صاحبه، ولذلك لا يستوي العالم والجاهل. وكذلك ذكر سبحانه وتعالى العلماء مع الملائكة لا الشهادة بلا وحدانية الله في قوله تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا الله هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال أبو ذر: لو بزعتم السمصامة ولا هذه، وأشار إلى كفاه، ثم ظننت أني أنفذ كلمة سمعتها من النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن تجيز علي لأنفذتها. وقال عبد الحميد بن باديس: ومن دخل في العمل بغير علم لا يأمن على نفسه من الضلال، ولا على عبادته مداخل الفساد والاختلال، وربما اغتر به الجهال، فاسألوه فاغتر هو بنفسه فتكلم بما لا يعلم فضل وأضل. فيا أصحاب المجد والكرم، يقول بعض العلماء: شحيح يأمر صاحبه أن يعمل به، فإن عمل به بقي العلم، وإن لم يعمل به ذهب العلم. وكذلك نهى الله عن القول بلا علم، حيث قال: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وهذا نص صريح في تحريم القول، وهو بعيد خاص في حق العالم والقاضي والمفتي كل مبلغ لأحكام الله تعالى أن يقول عن الله ما لا يعلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يعلم الناس الخير وينسى نفسه مثل الفضيلة التي تزيء للناس وتحرك نفسها. وأختم كلام بقول الإمام الشافعي: العلم صيد والكتابة قيد، العلم صيد والكتابة قيد،
قيد سيودك بالحبال الواثقة، فمن الحماقة أن تصير غزالة وتفكها بين الخلائق طالقة. هذا ما عندي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله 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 أحسنت أحسنت أحسنت. अभी बस आपकी इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने वाली हैं। सिर्फ 2 मेहमान हमारे जो मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं वो रह गए हैं। एक ऐलान उससे पहले मैं बताना चाहता हूँ कि अभी इन दोनों मेहमानों की तिलावत के बाद भाइयों के Aqsa Islamic Center, Haripur. Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Jazakallah.